سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد المجموعة ديال المنتجات، الخلاصة ديال هاد السنة ديال 2023، احسن المنتجات اللي استعملتهم وعجبوني بغيت نبارطاجيهم معكم. اول حاجة بالنسبة le shampoing، الشامبوان هذا انيكتو واعر بزاف البنات، ها هو كاتبين فيه 95% naturel ب l'avocat. هذا بالنسبة للشعر الدهني زوين، الثمن ديالو 54 درهم، كيتباع في les grandes surfaces، ما غتلقاوش عند مول الماكياج. المهم عجبني الشامبوان، اما حتى ال démêleur يعني عادي عادي، غير انا بغيت نكمل la gamme وصافي. هذا كنصحكم به البنات اللي عندهم الشعر دهني والزغبه رقيقه، زوين بزاف، كيغسل مزيان، ريحته زوينة وما عندوش اضرار جانبيه كما كتشوفوا، produit naturel. غادي ندوزو ل produit واحد اخر، هو هذا ال bain douche البنات ديال افون، راه معروفين، كاينين عند مالين الماكياج، كاينين في الكاتالوج. زوين هذا واعر، surtout هاد la référence هادي l'amour cerise purple، هذا البنات عقلوا عليه، واعر، ريحته فنه، كتبقى لاصقه في le corps وريحته، المهم ملي كتستعملوه والريحه مجهده بزاف وزوينه زوينة. بالنسبة la quantité فيه 1000 ml والثمن ديالو راه غير كدا 40 درهم، 45، ça dépend كل مول ماكياج والثمن اللي كيدير ليه. واعر، و surtout قلت لكم هاد la référence هادي عقلوا عليها، زوين بزاف هاد l'amour هذا، خذوه بعينكم مغمضين، كنصحكم به هذا ابعدا top top، ما كاين لا نيفيا لا نساو عليا دوك les marques، واعر هذا احسن منهم كاملين. نجيو ل produit واحد اخر، هو هذا ديال Yves Rocher، هذا mousse nettoyante ديال الوجه huit botanical، فيه 250 ml. هذا راه كناخدو وكنعاود فن، هذا زوين من Yves Rocher، طالع الثمن ديالو شوية، داير كدا و80 درهم، ولكن كيكونوا les promos، الا كنتي مشاركة كاع راه كيكون هكايا des promos، كيكون des cadeaux. المهم هذا زوين، هذا كيخلي la peau نقية وهو زوين، كي كما شفتوا راه موس هذا، يعني ماشي داك الكريم، كينقي من العمق وكيخلي البشرة hydratée وهو زوين بزاف بزاف، كنصحكم بهذا فن البنات. و ندوزو لل produit واحد اخر، هاد نيفيا هذا démaquillant، استعملت ديال غارنييه، استعملت ديال ماركة واحدة اخرى، mais هذا ديال نيفيا واعر، كيمسح مزيان وفيه واحد la quantité ديال الزيت اللي كتخلي هذا المكياج يتمسح، ما كتاثريش على البشرة بكثرة المسيح. زوين هذا tout type de peau، هاد الزرق هذا ديال نيفيا واعر واعر البنات. وغادي ندوزو لاحسن crème hydratante بالنسبة le corps. انا استعملت بزاف ديال les crèmes، ولكن كتبقى هاد نيفيا هادي ديال الطاسه احسن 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 crème hydratante بالنسبة le corps. ها هي يلا خديتها، ريحتها فنه و la texture ديالها كتجي ثقيلة وكت hydrater مزيان، راه كتعرفوا راه من القديم وهي معروفة، هذه واعرة واعرة بزاف البنات بالنسبة l'hydratation، كتخلي الريحة يعني راه جوج في واحد، كت hydrater مزيان وكتخلي الريحة ديال le corps زوينة، هذه كنصحكم بها. ندوزو ل produit واحد اخر، هذا مقشر ومبيض للوجه بالخيار والنعناع، صراحة راه حتى le corps زوين هذا بزاف، وهذا راه كتلقاوه عند ماليات الكوفورات، ماليات les salons كيستعملوه بزاف في التقشير، فن هذا كنصحكم به، والثمن ديالو شي 25 درهم. هذا خذوه فن، متعدد الاستعمالات. شفتوا كي كيجي fraîche، الريحة ديالو فيها كما قلت لكم النعناع والخيار. كتجي la texture ديالو زوينه، وفيه واحد الحبيبات اللي رطيطبين على البشره. هذا كنصحكم به، هذا فن فن بزاف. وغادي سمحوا لي نمسح هذا الشيء بعدا، وغادي ندوزو الماكينات ديال الحسانه، راه ضروريين البنات باش تكمل الاناقة والاهتمام بالنظافة الشخصيه، فضروري هاد الماكينات هادو. انا احسن حاجة عندي هاد Gillette Simply Venus، زوينين بالنسبة لهذا la qualité ديالهم، فيهم واحد جيل كيديروا خدمتهم مزيان، وفي نفس الوقت رخاصين. راه سميتو 4 + 2 كتاخديهم ب22 درهم، هذا هو الثمن ديالهم. زوينين هادو البنات، كنصحكم بهم، احسن ما تاخذوا ديال الرجال. بالنسبة لحاجة اخرى، هذا زيت الكوكو، هذا ديال باراشوت، احسن زيت كوكو استعملته، فن هذا، راه 100% صافي زيت الكوكو وصالح للاكل. داكشي علاش كنصحكم به، واخا الثمن ديالو شوية طالع كدا و50 57 درهم يمكن باش كنت خديته. فيه واحد الحاجة اللي خايبه، واحد الميزه، ان ملي كيجمد راه خاصك ديريه في الماء السخون حتى يذوب عاد تستعمليه. هاد باراشوت فن، لا بالنسبة لاستعمال الشعر ولا الماكله، زوين هذا، كنصحكم به. ندوزو لحاجة اخرى، هاد الشيء لا هادي déodorant سميتو مزيل عرق roulant، هادي فنه، هادي راه top top، والثمن ديالها يا البنات 13 درهم. واعرة هادي، غير هادي غتلقاوها غير في بيم. شيلا هاد الموفيه هادي فنه البنات، وكديريها la journée كامله، ريحتك ريحه النقاوه وريحه la classe، فنه، واحد الريحة فيها غزاله بزاف، كنصحكم بهاد الشيله هادي. وغادي نمشيو ل BB crème، اخر BB crème استعملته هو هذا من Golden Rose، زوين، كيخلي واحد البشرة soft ونقيه، زوين هذا وكيخبي العيوب. هذا داير شي 100 درهم، mais زوين زوين، كنصحكم به. عندك هو وعندك هاد fond de teint ديال Pretty ديال Essence Pretty Natural، حتى هو خفيف على البشره، كيجي فحال BB crème، حتى هو زوين، الثمن ديالو هذا 50 درهم. غزالين هادو بجوج، بالنسبة للبنات اللي كيبغيو شي حاجة اللي ما تكونش معيقه بزاف، ما تغطيش les pores وما تكونش معيقه في الوجه، كنصحكم بهادو، هذا fond de teint وهذا BB crème. غندوزو لحاجة اخرى، احسن fixateur هذا من Top Face، جيل ديال الحجبان، هذا واعر البنات، الثمن ديالو 70 درهم، كيفيكسي مزيان، كيقاد لك الحجبان، ضروري ضروري من هاد l'étape هادي، فكنصحكم بهذا ديال Top Face، راه معروف هذا، كلشي كيهضر عليه. غادي ندوزو لحاجة اخرى، هذا primer من Catrice Goodbye Pores، هذا زوين حتى هو يا البنات، تيخلي ضروري من ال primer في اول خطوة قبل من المكياج، فكنصحكم بهادو ديال Catrice، رخاص وواعرين فحال يعني les primers الغاليين. زوين هذا حتى هو، كيخلي البشرة hydratante، كيخليها soft، زوين زوين بزاف هذا. صافي، هادشي اللي كاين البنات، نتمنى الفيديو يعجبكم، الى عجبكم بارطاجيوه. اللي كتشوف الفيديو ديالي اول مرة ومهتمه بهذا ال concept هذا، فعلي زر الجرس باش توصلي دائما بالجديد وتشوفي الفيديوهات ديالي انت اول وحده، وخليو لي commentaire زوين بحالكم وقليب، وما بقى ليا غير نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله مع برودويات جداد. bye bye.